أن نخرج منها إن شاء الله، وقد رزقنا الله الخير والبركة والفتوحات لهذه القلوب العطشة، ولكنها إن كانت ظمأ فإن محبة الصالحين تروي ظمأها إن شاء الله. هناك ذكر أحد الصالحين والعلماء وهو الشاعر الأديب سعدي الشيرازي في كتابه روضة الورد قال: رأيت الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس سره في حرم الكعبة. ماذا كان يفعل؟ قال: كان واضعا رأسه على الحصى وهو يقول في سجوده. اسمعوا كلام سيد الشيخ عبد القادر الجيلاني لأن فيه عبرة. قال: كان واضع رأسه على الحصى وهو ساجد وهو يقول مناجيا ربه: إلهي اعف عني، إلهي اعف عني